لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها